فيها مخلطاني. راكي فرحانة؟ انت ما خسر والو، تعرفي غير الماكلة. هذيك الفاتحة اللي قراها بويا معاهم ماشي نتاعي. اوه بويا بويا، جيت من ورايا بغيت تدوبلونا. ها ولا حمزة قديد. غادي نخرجها لك راس راس، نضربك نقيسك هنا. انا جدا. بدل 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 ال style، بدل ال look، يحبوك. خليها لي انا، هذه انا ندبر راسك. سعودة، هذا يقرا معاك؟ لا بويا، هذا عمي عباس. انا عبيبيس، انا عبيبيس، جيت نقارع لك عند البيس. هذا الدراهم اللي خسرتهم على هذا ال look كون جبت بهم عمره خسرت عظامك. انت وكتابك يا مسعوده، هيا قريب انت باش تولي طبيبه ولا تولي حاجة زينة، ياه. ان شاء الله بويا. لويزا لويزا، كاع النهار وانت في الثقة، حراسة البق ما يزغطش معاك. شوفي يا بنتي، هاريحي نذاكر بنتي، روحي. خير بويا، شو كاين ثاني؟ هاريحي، هلا مقلقة، هاريحي. شوفي يا بنتي، على بالك هذه الدنيا هذه فرص، والانسان ما يليقش يراضي الفرصة تاعه. حنا نقولوا الزواج، هو الزواج راه نص الدين، اذا ما على بالكش يا بنتي. حنا ماذا بيا شو بنتي متزوجة مهنية بوليداتها، غدوه يكبروا يقولوا جدي. على بالي انت راكي زعما حنا نقولوا تقولي المشاكل. هذه الدنيا كاين الناس اللي متزوجين 20 عام، كاين اللي 25 عام، كاين 30 عام. في هذه المدة فيها الحلوة وفيها المرة، وحنا هاي هيا غير نجو غير حنا، هيا هيا حنا عايشين غير المرار في المرار، الحمد لله رانا كاع كيف كيف يا بنتي. ماشي كلي عاودت الهضرة؟ عاودت هضره تاع زواج بويا، كل خطره كل خطره. هذوك بنتي دوك انا نهضر لك هاك، هتروحي لي هاك، هذوك انا نلعبوا تاع القط والفار. اش غادي نقول لك لويزا بنتي؟ انت دوك الخطابة راهم رايحين مولين عليك، وانت راكي تراطي. هاد الزواج هذا صار كيما ديك النعمة، قد ما تكبري عليها تتكبر عليك. غادي يجي النهار يا بنتي الخطابة نولوا نحوسوا عليهم بالريق الناشف ما نلقوهمش. هاني نقولها لك، خاطرش الانسان اللي راطي يتراطى، وانا ثاني متراطي معاك يا بنتي. ها كقولي بويا من الاول، قولي بلي انت راك مراطي. حاودي يا شو غادي نقول لك واحد الكلمة يا لويزا، يا سيدي عندك زهر وزهر كبير. انا عندي الزهر، الزهر المسود كاع طاح عندي، انا عندي الزهر. على بالك باللي اليوم جا واحد ال immigré خطبك داير شيشوار يسموه بيبيس. ضحكي ضحكي باردة القلب، قاعدة طالقه ودنيك عندي كرادة القلق عايتك. علاش تنقرشي عليها سي؟ باي تاكلي انتيا، هاو ما تضحكشو، هاو دير كمامه. الحق الحق لويزا، انا ماذا بيا هذا بيبيس تزوجي به، هكا كي نكونوا متضايقين وعندنا المشاكل في الدار نجيبوه يضحكنا شوية. هذاك بيبيس راني تلاقيته عند البيس وسمحته ما لا يرضيه. خويا حميد تهلا، اعطيني نص دجاجه وما تعطيهاليش كيما تاع البارح، خرجت لي كاع زرقاء. الدجاج حي جايبه تقولي لي دجاجه زرقاء، انا على الشيطان هذا عمي برك انا سبحان الله. خويا حميد بنسقسيك، عمي عباس كي صرا له راه في يومين ما حش الحانوت تاعه. عمي عباس، هاوش نقول لك لا عمي عباس، يا عباس راحت بيبيس. بيبيس واه بيبيس، يا ولو كان تشوفي ال look يا كلشي تبدل، العينين تبدلوا، الشعر dans le vent، غير باش يروح يخطب بنت بوضو. هذاك الشايب وعايب بقى لاش وكاع لويزا بنت بوضو تبغي تتزوج تدي واحد تقول لهم كيما هذاك. ها يا اختي كريمة، اللي فاتو هي مهما يطمع فيا من الناس. هذاك يقولوا له ال retour d'âge. هاوشي غادي نقولوا. شوفي دوك نعطيك الدجاجة وتديها مسقمه اليوم. هيا اختي كريمة، ها هي، اتفضلي. هاي خويا حميد، marquer في ال carnet، والله يشدنا فيك وتبقى على خير. سبحان الله، نقعد انايا غير marquer marquer marquer، ما تعطيها لي الزرقاء، ما تعطيها ليش حمراء، وزيد marquer. يا عباس، علامة على الشيطان، يا وتروح تحل حانوتك، يا شقدك هنايا تقعد غير في الدار. ما بقى لي ما نزيد نخرج، الناس راهم دايرين السينما برا يا سي طيب، وين نروح وين؟ وانت شداك يا صاحبي، شداك يا وانت راك صغير. وشكون اللي عطاك هاد الفكرة هادي؟ شكون اللي عطاها لك؟ هاد الفكرة هادي يا اخي، هذاك جلول، ذاك الحماس هذاك، انسى له دراهم يا اخي، مشيت باش يجيب دراهمي يا خويا ويقلب لي الراس، يدور بيا يا خويا ويجبد لي على بتبوظه، وانا اللي جبد لي على بتبوظه والويزا يقلب لي الراس. قال لي يا عباس روح بدل ال look. ماشي ال look، ال look. وانت بدلت ال look بصح راك مهلوك. عندك صح مهلوك، عندك صح. بصح شوف، ان شاء الله ما راني طالقه غير لا جبت الدرهم تاعي. ما تهبلني، ما تفهمش، قلت لك ما تجينيش في النهار وحلي في الليل، نكتبها لك في ورقة. بصح هاد الخطا طاحت لنا خدمة في النهار، والسيد راه عندها فاتحة وراه عاطيني العربون. عطاك العربون؟ واه راه عندي. شوف، غادي نشرجي لك السلعة في جوج سكاير على ظهرك، الواد الواد، ما شتني ما شتك. لا ماشي كيما هكا الجلالي، السيد راه باغي سلعه مذبوحه ومنقيه يا صاحبي. مذبوحه؟ 5000 للراس. هيا صح معليش، بغيت غير نسقسيك الجلالي، الجاش كي راك دير راك تذبحها على الطولة، راك تجيفها، راه يخرج كاع ازرق يا صاحبي. اسمعها الاخر خويا، الذبيحة فيها زوج، كان تاع مريح داير قهوة، وكان تاع بو مقلق بوياه، تعرف كيما حطيت كيما تجر. هيا سلكني بصاحبي. عمي بودا وعمي بودا وعمي بودا. نروح مين نروح؟ روح منا قول السلام normal، وقول السلام normal. سلام عمي بودو. سلام. هذا شكون هذا؟ هذا البارودي ولد الحاج علي. بصح شي جاب عندي انا في السجنه؟ جاي يحوس على خدمة. يحوس على الخدمة. الخدمة الزينة اللي راها عندنا. شوف الجلالي اسيدي، والله الا عاودك جراي، راني داير واحد شوية شوربة، غادي والله تاكل صباعك معاها. اي روح تفطر معايا. اسمح لي عمي بودو، راني معروض في الفاتحة. روح ما تطولش عليا، خاطرنا واحد جوج سوايع، والله راه عندي واحد الموعد مع واحد، راه جايب لي واحد ال voyage تاع فلوس، ياه ها ما تطولش يا ولدي. اي صح عمي بودو، قابل السجن هذاك ونجي. هيا روح يا ولدي. جات الشتا وجا الخريف، عينيك وعدو، ربي ارجع وحدو، عينيك وعدو، جات الشتا وجا الخريف، عينيك. هو شربه. انا ما مجنون. هذا واش تعرف غير تدوي برك، واش درت فيها؟ واش ديك واحد الحريره بالدجاج، تعرف يذوقها واحد من البلاد يدعي لك في الصلاة. ها قلتها حريره بالدجاج، نحب نشوف غير الحريره، الاثر تاع الدجاج ما نلقاش. شوف بقى لي شوية عظام تعرف نرحيه، شوف ما تلقاش الطراس تاعو، تلقى فيه الديناصور هذا ما تلقاش. صحيت، هاك قطع معاهم شوية دبشه، هات هذا. صحيت الشيخ. ريقل ريقل. الشيخ ذوق شوية. لا لا داير فيك confiance خويا. جات الشتا وجا الخريف، عينيك وعدو. الو واخويا، راك داير لاباس؟ واه على بالي اليوم الفاتحة تاعك خويا. ابو صالح ايش فيه؟ شوف باقي له غير 4 دجاجات يكملهم راني نجيبهم لك. حبس ريشه حبس، تزيد فيها خطوة اليوم نلوزك. هاني سامعك يريش ما يريش، واش تريش؟ لا عمي بودو، كنت نهضر مع سيد قلت له راني نريش لك، هذا مكان. هذا مكان؟ راني خايفك تريش لي في الخوخ. وانا نخون عمي بودو؟ لا حاشا، واش راك دير هنا؟ وما قالكش جلالي؟ هي قال لي واه قال لي، بصح وليدي انا ما عنديش انا فابريكا تاع تقاشير باش نخدمك. ها قلت زعما انا لا خاصكم رياش ولا ها نريش الدجاج وصاي. تسمى جابك تريش. والله الا مليحة، زعما هادي في بلاصتها، والله لا عندها الصح. هو يريش وانت تريش، تسمى باش تريشوني ضربه واحدة. شوف غادي نقول لك حاجة، نعاود نلقاك هنايا، يا غادي نمشي نريشك، غادي ما نخلي فيك والو، راني نقول لك. هذاك الديك تاعك عمي بودو. اروح هناك داب. هكذب ديانا ديانا هكذب، ها يريش لي. كي راك سي حمزة؟ وانت سي حميد؟ الحمد لله. خاصني شوية كفته ونشوف ما كاش. واحد الكيلو راهم جاوني ضياف. شوف سي حمزة، الكفتة ما رانيش نخدمها، على بالك انا نخدم ال frais ولا ما كاش. ونروح نقول لك ماشي غير نروح وكون تاجر، تاجر اللي قصبي وشرب. ما شاء الله، لو كان 10 كيما انت كون راهي الدنيا ورد. الله ينورك الله ينورك. بغيت نقول لك حاجة برك، ها سلفني نروح نشري من جهة اخرى، كي يجيني la retraite نخلصك. ها لا والله لا غير لا غير، تسمى هربت من نقب كل يوم مركي ما كاش منا، دورت هذه منا. سي حمزة نهار اللي نبطل نقلع الجزار وندير البنكه اروح مرحبا بك. اليوم راك خسرت كليو وخسرت un traité، من اليوم مانيش داير كرعيه هنا. هيا بقى على خير. خير عمي حمزة. خيرك زيدها في روحك. هذا ماله هذا؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اسمع انت تاني خطيني منك تاع هذه مركي وسلفني غيقيني الله يرحم بوك. انا خاطيني امك اش كاع اللي زور حبيبه وانت جاري تاع صغر. يا يقيني. ها صح سيدي. يا هبلتوني. واش عمي جلول؟ واش راب؟ والله نقولك الصح وليت نعيا بزاف حتى فشلت كاع. واش نبدل لك les bougies يا ربح؟ شوف انا قلت جاتني فكرة، لو كان تشوف لي كاش وحده apprentie تخدم وانا غير بلا tactique. فكرة مليحة هذه، ماذا بيا انا نوض 7 تاع الصباح نلقى ال restaurant يشعل. واش هو la paye تاعك نقسمها لكم بين زوج، واش قلت؟ شوف عمي جلول هذه فكرة شوية على بالك الحانوت ضيق، وكما قال لك الشاعر نقعد وحدي je m'en fous. ما لا نقول لك واش دير ربح، خمم في فكرة واحدة اخرى، هذه ماهيش فكرة. نفكر. اهلا اهلا سي جيلاني، مرحبا واش راك؟ سي جيلاني لاباس بخير الحمد لله. الله ينورك يعيشك. الامانة الله يبقى عليك الستر. ربح العظيمات هذو دخلهم لك بروح اجري. لاباس سي جيلاني. حاجة جديدة راهي تردح يا خالي، من اليوم نعرفك. هيا بسم الله. لا غير اسمح لي، عندي واحد الامور نقضيهم ونطلع للسجن راهي وحدها. يا والله ما صرات يا اخي، قلت لك انت فطورك يوميا عندي، يا وحتى كي ما تجيش ندير لك ساندويتش ونبعث لك للدار. وجه الخير. هيا بسم الله ريح. هيا المعروضة تربح. هيا بسم الله هيا بسم الله. ربح اسوانينا واحد حريره بالدجاج bien comme il faut عمك الجيلاني. ايا الخبز حامي، خبز خبز خبز، ايا الخبز حامي، خبز حامي، خبز حامي، ايا الخبز، الخبز حامي خويا الخبز، ايا الخبز حامي، خبز حامي، خبز خبز. هذه حباس حباس بقى متلحم فيها. انا جعت. انا عندك الصح يليق ناكلو. قلت جعت ماشي جوعنا، حيليق ناكلو. انا نتعبو نتعبو، كاش ما نخدمو حنا، كاش ما ندخلو دراهم حنا. شوف قبل هنايا غادي نروح نجيب واحد l'affaire تاع تقاشير، كاش ما ندورو على رواحنا راك فاهم. ومن نجي نجيب لك زوج فرماج بالكسرة. واش حبات فرماج بالكسرة؟ اسمح لي حنبوك، اسمح لي غلطت، نسيت بلي عندنا الكسرة. نجيب لك واش حبات فرماج، زوج حبات فرماج. هاي نسيت. هاي نقفات العرس او هذاك ما يلقاش الماكلة. عندك الصح، نقول لك حاجة، ما تجيب لا خبز لا فرماج، صيام مليح للصحة. روح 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 شوف صوالحك، روح. والله طايب يجي عليك costume نبني لك المستقبل انا. روح ايا الخبز برح، خبز حامي، خبز خبز خبز، ايا خويا الخبز ما يبقاش ما يبقاش ما يبقاش. حلاوة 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 سكر. عجبك اسي جلالي؟ اغي عجبتني يا صاحبي، هذا طياب تاع دار، الله يعطيك الصحة. بصحتك اسي جلالي. صحيت. يا درا علامة سكر عسل اخويا. بصحتك، وعلى بالي رايح تزيد ال troisième وال quatrième تحاسبك منين تصوني ارواح تاكل على روحك. اسمع كل يوم الامانة. السلام عليكم. يا ودي شحال وجهه صحيح وزاد جاب رجليه حتى لهنا. واش انت بن عوده خلص ال sport تاعو؟ بن عوده اقلبها footing. بصح نقول لك حاجة، والله لا ظالمني. انا حموده جارنا عرضني على زوج pizzeria بالكفته، قلت له لا، اللوبيا، الحريره، الدنجال تاع السي جلول نبغيه، ربيت الكبده عليه، ما كاش لساني. يا انت ثاني ماكش فاهمني، انا راك انت في عوض بني. انا كي لقيتك هكذاك تبيع في التروطوار خفت عليك، قدر الله يعقبوا la police يلقاوك بلا كواغط طرهاش في الناس، اما هذيك المعقوده تاعك هذيك طيشناها لك كلب. حاشاك. يرزق الله. هي كي عاد قلبك ابيض هكذا وتعرف تسامح، هيا روح تاكل حريره من عندي، هيا روح تاكل. هيا كانت في قلبي ما نكذبش. اقعد اقعد نعطيك حريره، اقعد. درهم سجنو. عدا خويا برك انا من الدعايات، انا جيت فايت عمي جلول عيطني كرم لي بهذا الطبسي تاع الحريره. هي خلاص يا اخي قلت لك ثاني من عندي، هي بركة نجيب لك معقودة باندي هذا. ها جلولها. اهلا يا عباس، قرب. شوف انا جيت اليوم باش نفريها معاك خطره واحدة. يا ها اصبر صاحبي، والهضره برا، روح اخويا نستروا رواحنا لداخل ونهضروا. ادخل. نقول لك حاجة؟ عمي عباس باش راه ياكل في روحه، ياكل الهضرة معاه يا كاش ما دار له، انا ما يحشمش هذا. لو كان ما نديش دراهمي اليوم على الربعه غادي ندير براح براح يبرح في المدينة كاع ونشتكي بيك. من لا ماني طالقك ان شاء الله. يا نال الشيطان يا عمي عباس، دوك راك قابل كل يوم نجيب لك 10,000 عيب، راني نطم لك فيهم ورقة على ورقة، يومين ثلاثة ان شاء الله l'enveloppe تكون فيها الامانة كاملة. وزيد على بالي موش الراس لا يهضر، الكرش كي تعود خاوية طلع الصداع على الراس. شوف راني داير واحد الحريره بالدجاج نكرمك بطبسي، دوك ما تقول لي زيد لي مانيش جلول. هيا بسم الله. والله يا جلول خويا مانيش عارف كاع واش راك داير لي، انت كاتب لي في لسان العتروس، سمعت؟ هيا ادخل ادخل. عارف بنادم كي يدير يضربك. يا ادخل تاكل، ادخل برك ادخل. اوبيرا كاتشوبيرا مياماس بيباس اوبيرا. هيا تلفوا عليا غادي يهبدوني. هيا روحي. عمي عمي مالك بالي عدى مالك؟ حريره، كرشه، نتفخ. وين راه؟ في السبيطار. ها حمجي هيا معايا. لا لا نروح عند عمي بودو. زينب زينب مالكي مسعودة شكاين؟ عدة مالها عدة؟ ديتها l'ambulance. L'ambulance. عمي بودو، عمي بودو راني جاي. مالك شكاين؟ جيلالي جيلالي راه في ال village يفطر. يا ودي لا، جيلالي جات ايو ايو يا داته راح. قلتها له قلتها له قلتها له ما يديش عليا. سخافة صاحبي سخاف، حسب الناس تجمل عليه كيما انا نجمل عليه. يا ودي لا، يا شدوه شدوه. هاو يشدوه، هاو يلعبوا له، وفيها الشراع وفيها البوكادو وفيها وفيها وفيها. يا ودي لا، intoxication vérification microbe طاح راح سبيطار. سبيطار؟ واه. شتا قلت لي يا بالعوده؟ راه في السبيطار. واه راه في السبيطار. ها ابويا خي ابويا خي ابويا خي يا ديانا هكا بي السجنه، الجيلاني راه في السبيطار. امشي قدامي امشي. الناس تعيط له بوضوي هو ديما.